لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا
سمع الله لمن حمده. الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفر الله العظيم رب العرش العظيم. نستغفر الله العظيم رب العرش الكريم. اللهم إنك عفو كريم يحب العفو فاعف عنا فاعف عنا فاعف عنا فاعف عنا فاعف عنا يا كريم يا كريم يا رحيم يا غياث المستغيثين يا رب العالمين يا رب العالمين
عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا خير الراحمين يا خير الراحمين يا أرحم الراحمين يا غياث المستغيثين اللهم لك أسلمنا وبك آمنا بالغيب وعليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا ومن يغفر الذنوب إلا أنت ومن يغفر الذنوب إلا أنت يا ذا المن والإحسان يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا حنان يا منان يا منان يا ديان يا ذا الديان يا ذا السبحان يا ذا السبحان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الميزان وقنا عذاب الميزان وقنا عذاب الصراط وقنا عذاب الميزان وقنا عذاب الحساب وقنا عذاب الحساب اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء وجهد الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامات من شر كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة ومن كل عين لامة اللهم إنا نعوذ بك من الساحرين اللهم إنا نعوذ بك من الساحرين ونعوذ بك من الظالمين ونعوذ بك من الشياطين ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من فيح جهنم ونعوذ بك من فيح جهنم اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر
عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من وحشة القبر ونعوذ بك من عذاب النار ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولآبائنا ولأمهاتنا ولإخواننا ولأخواتنا الذين سبقونا بالإيمان يا رؤوف يا رؤوف يا رحيم نحن نحتاج إلى رحمتك. اللهم ارحمنا بنا وسلونا وكفلونا أهلنا. اللهم ارحمنا بنا وسلونا وكفلونا أهلنا. اللهم ارحمنا إنا وسلونا. اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا عند صلاة الجنائز. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وسيدنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. يا شافي أيوب يا شافي أيوب اشف مرضانا اشف مرضانا. اللهم اشف أمراض المسلمين. اللهم اشف أمراض المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفنا اللهم اشفنا يا شافي يا شافي الأمراض. وإذا مرضت فهو يشفيني يا شافي الأمراض. اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات. اذهب البأس يا رب الناس واشف أنت الشافي. لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. يا شافي الأمراض تقبل منا دعاءنا تقبل منا سدانا تقبل منا دعاءنا. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين. اللهم اجعلنا من المتقين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا من المستغفرين بالأسحار. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من الصادقين. اللهم اجعلنا
اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم احفظ بلاد المسلمين اللهم احفظ بلاد المسلمين اللهم عليك بالصليبيين اللهم عليك باليهود اللهم عليك بالغلول اللهم عليك بالصليبيين اللهم عليك بالكفار أجمعين اللهم شفي شملهم وفرق جمعهم وفرق بنيانهم ودمر ديارهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترجو ومن قوم المجرمين اللهم ألف بين قلوبنا اللهم ألف بين قلوبنا كما ألفت آدم وحواء كما ألفت محمد وعائشة اللهم ألف قلوبنا وأصلح ذات بيننا وأصلح ذات بيننا وأصلح ذات بيننا وانصرنا على أعدائنا يا غافر الذنوب يا قابل التوب تقبل توبتنا نتوب إليك اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي رحمة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم يا أكرم الأكرمين اللهم أعزنا بالقرآن اللهم أعزنا بالقرآن اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك اللهم ارزقنا رزقا طيبا واسعا اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار ونعوذ بك من عمل يقربنا إلى النار اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا ولسانا شاكرا وقلبا سليما وحب الإسلام وحب المسلمين وحب القرآن وحب النبي الكريم اللهم إنا نسألك حب النبي الكريم اللهم إنا نسألك حب النبي الكريم صلى الله على النبي الكريم صلى الله على النبي الكريم صلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر